يا سلام، شوف صبحت على وش جاء مطر، الجو على مستوى. يا سلام، شوف صبحت على وش جاء مطر، الجو على مستوى. يا سلام. هذه وجبتنا قبل التمرين بقلبك، عشان يخش لك تمرين جامد. بسم الله. هذه وجبتنا قبل التمرين بقلبك، عشان يخش لك تمرين جامد. بسم الله. هذه وجبة really help. Now you can be a better man for your brand new girl. Well, good for you, you look happy and healthy. خلصنا تمرين يا شباب. فينش ذا اند. شباب من زمان على البحر، من زمان والله من زمان. الحين المفتاح هذا لازم احطه في مكان امن، لكن ما ادري وين، ما حد معي من العيال، فعشان كذا خاف نحطه في اي مكان. خلينا نتبرد شويتين، خلينا نتبرد بس، ما حنخش مرة على الخفيف. الجو مو باليم اللي بعده، والله العظيم الجو سمبتيك، هوا بارد بس مثل الجاكوزي. خليناها على البحر اليوم. يعني شباب نزل المطر، شوف قاعد تمطر، فضل البحر كان. شوف والله الجو مليان مطر، بدي اصور لكم بس ما يبان في التصوير يا اخي، المطر ما يبان والله حرام. جو 20 من مليون تقييمي والله. آخر مرة جاء مطر وأنا كنت في البحر، ممكن كنت في الابتدائية، بس الحين خلاص صارت. جماعة المطر ما شاء الله، مطر غزير على البحر. يا سلام يا سلام. جماعة المطر، أنا مو من الناس اللي يطلع في المطر يجرب. السلام، الجو عادي يبرد، تسمعون الصوت، الناس موجودة، خلاص لبسنا وضبطنا. يا أخي اليوم سعادة، واو يا الجو، أقسم بالله العظيم كأننا في أوروبا. يا عيني يا شيخ، يا أجواء جازان. اللي بعيد يقرب، الحق يا حبيبي. موسم عجيب والله. شوف لك بس عينك على الهواء، خلاص تقريبا على الغروب احنا الحين. الهواء تبع المطر وما زال يبرق ويرعد. السلام الجو. قربوا الشاي يا شباب، الجلسة. طبعا جبت معاي الوجبة، كملها على صوت المطر. يا سلام، ايش باقي احلى من كذا؟ خلاص فيلم. وعلى الغروب شوف الدنيا ظلمت، كأننا في أمريكا يا حبيبي. بدي علي الحب ده والله. طب واحدة وبلاش كل دقيقة مرة واحدة.